السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم وألف مرحبا في مطبخي مطبخ أميمة أزداد. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم طبق مغربي أصيل 100% اللي هي السفة المدفونة. كنحضروها في المناسبات السعيدة ديالنا. كنت الصراحة بغيت نوجدها نهار العيد ولكن ما كتبش حتى اليوم. غادي نحضرها معكم بالمراحل ديالها كاملين بالتفصيل الممل دقة دقة. كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم الوصفة ديال اليوم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديال اليوم تعملوا لي جيم وتبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي. واللي اول مره كيزور القناه ما ينساش يدعمني بالاشتراك ويفعل الجرس باش يتوصل بكل جديد. غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. نحتاج في المقادير نص كيلو ديال البصله مقطعه شرائح طويله بهذا الشكل كما كتشوفوا. يستعملوا البيضاء اولا الحمراء. كيلو ونص ديال الدجاج، كلكم استعملوا الدجاجه كامله. عندي هنايا العطريه نص معلقه كبيره سكينجبير، معلقه صغيره د الخرقوم البلدي مطحون، 3 د الفصوص ديال الثومه مطحونين اولا محكوكين رقاق، شويش ديال السكر اولا معلقه صغيره، نص معلقه صغيره د السمن الحار، معلقه صغيره د الابزار، معلقه صغيره د الملحه، وراس معلقه صغيره ديال القرفه. عندي ضويمه ديال الزعفران، يمكن لكم تستعملوا الزعفران الحر اكيد غيكون احسن، ومعلقه كبيره د القزبرون المعدنوس. وعندي هنايا زيت الزيتون باش غادي نشحر المكونات. غنتقل الطريقه ديال التحضير. عندي هنايا طنجره، حاولوا ما تستعملوش كوكوط، ولا استعملتوها ما تسدوش الغلاقه ما تزيروهاش، فقط حطوا الغلاقه من الفوق. بصله شرائح، كيجي فرق كبير انكم طيبوها في طنجره الضغط يعني تسدوا عليها، وانها طيب على المهل. يعني هذه الطريقه ديال الطيب على المهل احسن بكثير. غنضيف الدجاج، يمكن لكم تستعملوا الصدر والفخذ، انا هادشي اللي متوفر عندي. السكر غنخليه ماشي دابا حتى الاخير باش غنعسل بيه المريقه. وغادي نضيف العطريه والتوابل كاملين في دقه واحده. غادي دوبت ديك الدويمه ديال الزعفران في كاس ديال الماء سخون، وغادي نحرك المكونات مزيان حتى يتلبس ليا ديك الدجاج والبصله بالعطريه كامله. يعني نضيفوا كل شيء دفعه واحده وحركوا مزيان بهذا الشكل. غنغطيها دابا ونديرها على نار مهينه حتى تبدا تشحر. هيا راه بدات كتشحر ليا. لا لقيتو خاصه شويه ديال الماء يعني نشفات معاكم، زيدوا لها القليل ديال الماء حتى تشحر مزيان. ودخل ديك العطريه في الدجاج وساعاتك داك الساعات مرقوها بالماء. بالنسبه للماء يكون ساخن باش ما يبلوكوش ليكم الطياب. غنضيفوا الماء الكافي باش غادي يطيب هاد المرق هذا. غطيو الدجاج. بالنسبه للطريقه ديال السفه، عندي نص كيلو هنايا ديال الشعريه ديال السفه، راه معروفه ماشي الشعريه العاديه، انا الشعريه ديال السفه راه كتكون هكا رقيقه وطويله وبحال مقوسه. لاحظتوا؟ نص كيلو. عندي هنايا معلقه كبيره ديال الزبده، 4 كأس ديال الزيت النباتيه، ومعلقه صغيره ديال الملحه، وديما الملحه على حسب الذوق. هنايا في قصريه ولا في اناء كبير فاش كتخدموا. غادي ندير السفه وغادي ندير الزيت. وبالنسبه لاحظوا لهاد المرحله هذه ضروري انكم هذاك الزيت تلبسوها مزيان مع الشعريه ديال السفه بهذا الشكل. حاولوا كل حبه ديال السفه تكون مدهونه بالزيت. ضروري هاد المرحله باش ما تلتصقش لكم فاش تكونوا كتفوروها، ما تلتصقش الحبه مع اختها. فهمتوا؟ يعني خص ضروري داك الزيت هو اللي كيفرق بين الحبات كاملين. صافي ناخذ هنا الكسكاس. انا ندير الكسكاس تقريبا على نفس الكسكاس اللي غادي نديرو على الطنجره اللي درت فيها المرق. الا كانت عندكم نوعيه جيده ديال الكسكاس يعني ثقيل، ديروا هذه الطريقه. الا كانت عندكم الكسكاس خفيف ديروا المرق بوحدو وفوروا السفه بوحدها. غادي دابا نغطيها وغادي نديرها تفور حتى تطلع التفويره مزيان، وعاد غنرجع معكم. هيا هنايا تفور. يعني فقط المرحله الاولى فقط الزيت والسفه، ما نديرش الملحه وما نديرش الزبده، هادوك كل واحد والمرحله ديالو. المهم المرحله الاولى هي هذه، ما درتش الماء نهائيا. ديك السفه كتبان طيبه مزيان تما، فقط داك البخار قاسها بزاف كانت هي التحتانيه. هنايا غناخذ الماء غليان، يعني الماء ساخن، وغادي نخويه على السفه بهذا الشكل هذا. يعني فقط حتى تغطى لكم السفه وحبسوا.
غادي نخليها دابا ترقاد ليا لمده ديال 4 ديال الدقائق، ما تفوتوهاش 4 ديال الدقائق كما قلت لكم. غتولي على هذا الشكل هذا، يعني ما تخليوهاش بزاف، 4 ديال الدقائق كما قلت لكم. وغادي نجيب هنايا واحد البانيو، غادي نحط فيه الكسكاس نيت فاش فورت، وغادي نخوي هذا الخليط ديال الشعريه كاملو. لاحظوا الماء راه كاين، الماء باقي، الماء يعني ما تشرباتش الماء كاملو، تشربات فقط داكشي اللي عطيناها ديال الوقت ديال 4 ديال الدقائق. ما تفوتوش 4، يعني حتى ل5 دقائق صافي. صافي غنخليها واحد دقيقه غير تقطر داك الماء مزيان، وغادي نديرها باش تفور. لاحظوا الماء فين، شفتوا الماء راه هبط كاع داك الماء اللي زايد. وغادي نخليها تفور مزيان قلت لكم كما، المهم حتى تفور مزيان، طلع فيها التصويره مزيان، وغنرجع معكم. هنايا المرقه راه طاب الدجاج، غادي نحيدو نحطو في واحد الطبيصيل حتى يبرد، ونفرتو، نحيد منه دوك العظيمات ديالو ونفرتو. وغادي ناخد تقريبا نصف الكميه ديال البصله اللي عندي باش غادي نقاد التفايه ديالي. يعني هاد غادي نقاد بالتفايه، ناخد تقريبا الكميه ديال البصله اللي غتبغيوها نتوما في التفايه. واش كتبغيو التفايه كثيره اولا قليله اولا ما كتبغيوهاش، يمكن لكم تستغناو عليها. بالنسبه لنايا غادي نستعمل المشماش هادو للتزيين، يعني هادو غنعسلهم، خصني نوجدهم دابا. عندي المشماش والبرقوق، وعندي هنا اللوز اللي فسختو في الماء طيب وقليتو، حيت لي القشره ديالو. عندي شويه ديال القرفه، شويه ديال الكركاع والسكر سنيده. المهم هنايا فواحد كسرونه غادي نضيف البرقوق. البرقوق يعني هذا تزيين على حساب الاختيار ديالكم، يمكن لكم ما ديروش البرقوق اولا ما ديروش المشماش. المهم الاهم انه الوصفه الرئيسيه يكون المكونات حاضرين. غادي نضيف واحد المعلقه ونص ديال السكر على داك البرقوق، واحد رشيشه ديال القرفه، يمكن لكم تستعملوا قرفه عواد، انا ما عنديش، استعملت القرفه مطحونه. غادي ندير الماء، الكافي فاش غادي يطيب ليا البرقوق، وغادي نغطي عليه ونديرو فوق البوطه باش يطيب على خاطرو. غنتقل هنايا الكاميله اللي غندير فيها المشماش، غادي ندير المشماش حتى هو بنفس الطريقه. يعني كنقول لكم مرحله بمرحله، هذه هي فين خصكم طيبوا هاد الوقيته، فين غطيبوا هاد الشيء باش يطيب لكم على خاطرو. ما بغيتش نفرق المراحل، كل حاجه نديرها لكم بوحدها، يعني كنوري لكم الطريقه باش خدمت انايا. غادي نضيف شويه معلقه ونص ديال السنيده، شويه ديال القرفه، وغندير الماء. بالنسبه للمشماش ما نكثرش ليه الطياب بزاف، فقط شويه ديال الماء دغيا كيطيب، ماشي بحال البرقوق. وعندي هنايا اللوز والكركاع غنستعملهم حتى الاخير للتزيين. عندي هنايا باش غادي نحضر التفايه، غادي ندير داك البصله، يعني مصفيتها من المرق، فقط واحد شويه ديال المرق كتخليوه فيها. لاحظوا غادي ندير ليها هنايا الزبيب اللي سلقته في الماء، سلقته واحد تقريبا واحد 3 دقائق في واحد الكاسرونه، سلقوه حتى يبان لكم راه دخل فيه الطياب. وديروه، ديروا شويش ديال السكر وشويش ديال القرفه. تقريبا غادي ندير السكر على حساب الذوق ديالكم، واش كتبغيوها حلوه او لا بزاف. هنايا درت 3 المعالق كبار ديال السكر، غادي نحرك مزيان. وغادي ندير رشيشه ديال القرفه، ونخليو هاد التفايه حتى تعسل وكيولي اللون ديالها، يعني حتى تتنشف لينا من داك المرق نهائيا، زعما كيمشي داك المرق ما كيبقاش صافي، وكتحيدوها. بالنسبه لنا للتصفيره الثانيه، هذه راه التصفيره الثانيه، يعني فورت التصفيره الاولى بلا ما فقط بالزيت، والتصفيره الثانيه رقدتها في الماء مزيان مده 4 دقائق وفارت ليا. دابا غادي نسقيها بشويش ديال الزويته، غادي ندير تقريبا واحد 3 المعالق، لان داك الزيت كامل اللي كنا درناها راه مشات مع الماء. وغنضيف ديك الملحه، وغادي نسقيها بكاس ديال العنبه ديال الماء، يعني نص كيلو غادي ديروا فيه نص كاس ديال العنبه عفوا، يعني كاس حتى الكاس ونص، يمكن لكم توصلوها حتى الكاس ونص وما تفوتوش كاس حتى الكاس ونص. يعني نتوما وشوفوا الشعريه ديالكم قيسوها واش خصها بزاف ديال الماء او لا. الا كانت طايبه يعني خصها غير شويه د الماء، ديروا غير شويه د الماء. الا كانت بانت لكم بلا راه باقا شويه خصها الطياب والماء، ديروا ليها كاس ونص ديال الماء تقريبا. صافي كما قلت لكم راني درت هنايا دابا في هذه المرحله درت 3 المعالق اولا 2 معالق ديال الزيت النباتيه، والملحه اللي ذكرت معكم في المكونات،
والماء، وغادي نفكها. حاولوا تفكوها، خليوها تبرد شويه وتفكوها، ما تحرقوش يديكم. نخليها دابا تشرب ليا لمده ديال 4 دقائق داك الماء اللي سقيتو بها، مده ديال 4 دقائق. ها هي انا راه تشربات معايا، خليتها ارتاحت 4 ديال الدقائق. المهم حتى تبان لكم تشربات. دابا نفكها على خاطري لانها راه بردات. لاحظوا راه كنحط فيها صبعاني وهي ما كتحرقش، يعني راه خليتها تشربات وبردات شويه، يعني غير فقط دفات صافي. وكنفكها راه ما كتجيش معجنه نهائيا، كتجي طايبه. لاحظوا صافي. دابا غادي نديرها في الكسكاس، نرجعها مره اخرى، وغادي نخليها تفور فقط واحد الشويش. ما نخليهاش تفور بزاف، ما نخليهاش معطله، فقط داك الماء اللي باش سقيتها ينشف واحد الشويش صافي. وحيدوها فقط. قولوا نتوما غير سخنوها وصافي، يعني ما تخليوهاش تفور بزاف، لانها صافي راه تقريبا طايبه. خصها فقط غير تسخن ويتبخر منها شويش ديال الماء وصافي. صافي انا كملت دابا المقادير كاملين. عندي هنايا القرفه وسكر كلاص باش غنزين. اللوز هنا طحنته، وعندي هنايا المرق ها هو وجد، راه قادت ليا ديك المرقه. وعندي هنايا التفايه، لاحظوا كيفاش كتجي رائعه. وعندي لي هنايا الدجاج اللي فسختو. وعندي هنا السفه راها وجدات ليا، خليتها بردات واحد شويه. بالنسبه انايا ناخذ غلاقه ديال الطاجين. المهم هاد المره يمكن لكم تشكلوا السفه باي طريقه بغيتو. المهم انا غادي نشكلها على هاد الشكل اليوم. يمكن لكم تستعملوها فقط عاديه او لا في مول. المهم انا اليوم اختاريت نديرها في الغلاقه ديال الطاجين، ما تضحكوش عليا. المهم راه الشكل ديالها كيجي زوين، كيجي بحال الهرم. غادي ندير شويش ديال الشعريه. بالنسبه للمرقه خليوها حتى تعقاد، يعني ما يبقاش فيها الماء، كيولي فقط داك المرق واحد شويش تقريبا. غادي تخليو قيمه زلافه ديال المرقه، زلافه ديال باش كنشربوا الحريره. غادي تخليوها ديال المرق، يعني تخليو ديك المرقه تنشف حتى يولي الحجم ديالها، يعني المقدار ديالها تقريبا تعبروا زلافه ديال الحريره صافي. وحيدوها. تنهضر لكم على المرقه ديال البصل والمرق. هذه التفايه فرشت التفريشه الاولى ديال التفايه، وغنفرش التفريشه الثانيه ديال الدجاج مقطع هكا. ماشي مقطع، غير فسختو، حيت ليه العظيمات ديالو وقطعته هكا غير بيدي، ماشي الموس او لا، فقط بيدي. غادي ندير شويش ديال الصفا فقط غير باش نفرق على المرق. وغادي ندير المرق ديالي نسقي غير شويه. المهم نتوما واش كيعجبكم تسقيو بزاف. لاحظوا كيفاش كتجي، راه كتجي المرقه الصراحه خاتره ولذيذه بزاف، كتجي بنينه وعاقده. حاولوا كما قلت لكم ما امكن ما تخليوهاش جاريه باش ما تجراش معكم الصفه ديالكم وتجيكم فيها لاصوص وداكشي، ما كيجيش زوينه. خصها تكون المرقه عاقده بهذا الشكل. لاحظوا معايا كيفاش المرقه عاقده. وغادي نضيف طبقه اخرى ديال السفه، طبقه تكون غليظه. غادي نحاول نقادها من الجوانب على هذا الشكل. كما قلت لكم يمكن لكم تستعملوا هاد الغلاقه الطاجين اولا داك الكسكاس القديم اللي كانوا شحال هادي كيفوروا عليه الناس كسكسو، راه كاينين في البيوت المغربيه. وغادي نضيف طبقه اخرى ديال التفايه. التفايه الصراحه راه كتجي رائعه ومعسله ولذيذه. وغادي نضيف طبقه اخرى ديال الدجاج. المهم غادي تضيفوا كاع داك الدجاج المتبقي كامله، غادي تضيفوه على هذا الشكل هذا. الطبق صراحة كنوجدو فقط في الأعياد وكالمناسبات، ما كنوجدوش ديما، لأنه كما شفتوا فيه مكونات كتارين وشوية في تيشد الخدمة، يعني كيشد الوقت، خصو الخاطر. ولكن المهم أننا كنفرحوا هكا في المناسبات السعيدة ديالنا. الله يدوم علينا فرحة يا ربي، ويبعد علينا هذا الوباء إن شاء الله، ونتجمعوا كاملين في الخير. غادي نضيف لاصوص اللي بقى كامله، يعني لاحظوا راه درت فقط 2 طبقات لاصوص تقريبا كما قلت لكم زلافه اللي غادي تخليو. وغادي نضيف هنايا السفه المتبقيه كامله، غادي نغطيها بهذا الشكل. وغادي نحاول نبرك عليها باش تشد ديك الفورمه ديالها مزيان على هذا الشكل. ونقادها من الجوانب باش ما يبقاوش دوك الشعيرات ديال السفه خارجين.
غادي ناخد الطبسيل باش غادي نقدم، حاولوا يكون الطبسيل بلا ما يكونش غارق باش ما يتعوش لكم الفورمه ديال السفه، وغادي نقلبها بهذا الشكل. حاولوا تقادوها من الوسط وجات على هذا الشكل، واخا جاتني شويش مايله ولكن ماشي مشكل، نحاول نرجعها. ماشي مشكل كتوقع. صافي غنحيد ديك الغليقه باش تتقاد ليا ديك الحفره. ودابا غنتقل باش نزين. عندي هنايا اللوز اللي كنت وريت لكم قليته، غادي نعمر ديك الحفيره. يمكن لكم تستعملوا كاوكاو طبعا، ماشي ضروري تستعملوا اللوز، داكشي اللي متوفر عندكم راه كيجي زوين. تا كاوكاو راه كيجي رائع، والنكهه ديالو كتجي زوينه مع السفه. صافي نحاول نقاد داك اللوز من الفوق على هذا الشكل على شكل عشيش. غادي ناخذ القرفه وغنزين خطوط بهذا الشكل. كاين الصراحه اللي كتعجبو القرفه، كاين اللي ما كتعجبوش، كاين اللي ما كيبغيش الطعم ديال الحلاوه مخلط مع الملوحه، ولكن صراحه راه كتجي رائعه. المهم نتوما والذوق ديالكم، كل واحد وشنو غادي يدير. كيكون تستعملوا ما بغيتوش تستعملوا القرفه ما تستعملوهاش. انا كنقدمها معكم بالطريقه الاصليه، يعني السفه على اصولها. هذه هي السفه على الاصليه ديالها، هكا كتحضر، كتجي مخلطه بين الحلو والمالح. عندي هنايا المشماش اللي عسلته، غادي نحاول نقادو هكايا نستفو. التزيين كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. ندير فيه هكا كريكيعه كلها فوق مشماشه، ندير واحد نص ديال الكركاع. صافي دابا غادي ندير داك البرقوق من الفوق بهذا الشكل. نحاول نقادو فقط، كيعطي حتى داك اللون الاسود، كيهرس دوك الالوان الفاتحه، كيجي داك اللون الاسود غامق وسطها، كتجي تعطي الديكور زوين. صافي انا خليت تقريبا واحد 5 اللوزات حتى 6 اللوزات هكا، ما طحنتهمش، غير نزين بهم هكا البرقوق من الفوق. اولا استعملوا الزنجلان الا كان عندكم، زينوا به البرقوق، اولا خليه هكا. هي الطبق ديال السفه كيفاش كيجي. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه، اكيد غادي تعجبكم هاد السفه، راه كتجي لذيذه بزاف بزاف. غنخليكم في وصفه جديده، مع السلامه.